الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين الرؤوف الرحيم ببركته إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وبارك وسلم عليه بعد تلاوة بحمد الله تعالى وبركاته وتحياته في حضرة الرسول الكريم عليه الصلاة والسلام الشيخنا الكبير والمعلمين المحترمين ورفاق الرحالة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط وقد وصف الله تعالى في هذه الآية عظمة العلماء مجدها العلماء وذكر أسماء العلماء واسمه واسم الملائكة وبصرف النظر عن هذا فقد وصف الله تعالى عظمة العلماء مجد العلماء في مواضع مختلفة من القرآن الكريم في مرحلة ما وصف الله تعالى عظمة العلماء بهذه الكلمات هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون وفي مرحلة ما وصف الله تعالى عظمة العلماء بهذه الكلمات إنما يخشى الله من عباده العلماء وفي مرحلة ما وصف الله تعالى عظمة العلماء مجد العلماء بهذه الكلمات والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب قال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة وقال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم في مقام الآخر إن العلماء هم ورثة الأنبياء ورثوا العلم وقال الشيخ الإمام الغزالي رحمه الله تعالى العلم نور العلم وسيلة معرفة الله تعالى العلم هو سبب القرب من الله تعالى العلم يتم التعرف على الخطيئة من خلال المعرفة الله تعالى وقال الشافعي شكوت إلى وكيع سوء حفظي فارشدني إلى ترك المعاصي فقال إن العلم نور من الله فإن النور لا يعطى لياسي وفقنا الله تعالى في تعلم العلم وممارسته آمين وما علينا إلا البلاغ المبين